السلام عليكم. نتمنى هاد الفيديو ديال تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد الفيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد لابليكاسيون هادي. اخر مره تعرفنا على شنو هي اون بروبوزيسيون وشنو هي اون فونكسيون بروبوزيسيونيل، ودابا غنحاول نخدم معكم هاد لابليكاسيون. في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نحاول نبدا معكم البارتي الثانيه اللي هي لي كونتيفيكاتور. اخر مره شنو قلنا بانه كتكون عندنا شي فونكسيون بروبوزيسيونيل، كل ما عوضنا شي فاريابل من داك الدومين دو ديفينيسيون تاع ديك لا بروبوزيسيون ولا تاع ديك لا فونكسيون بروبوزيسيونيل، كنلقاو اون بروبوزيسيون نقدروا نلقاوها فري نقدروا نلقاوها فو. بحال دابا هادي الا عوضنا اكس ب 4 راه كنلقاوها فري. علاش؟ لان كتعطينا 5 راها بوزيتيف، وإلا عوضنا اكس بموان 3 غتعطينا موان 2 سوبيريور من 0 وهي راه بروبوزيسيون كي فوس. دابا لابليكاسيون شنو عطاونا؟ قالوا لنا بان دون شاك دي كا سويفون déterminer l'ensemble S pour que chaque fonction propositionnelle soit une proposition vraie. عندنا الفونكسيون بروبوزيسيونيل في هذه الحاله هي اي اكس y. عندنا لو كوبل اكس y ابارتي الدومين دو ديفينيسيون اللي هي في هذه الحاله ار كاري تيل شنو تيل 3x moins 2y égale à 5. مزيان. دابا هادي فونكسيون بروبوزيسيونيل، كاينين لي كوبل من ار كاري بحيث هادي كتكون فري، وغادي يكونوا لي كوبل من ار كاري بحيث هادي فوس. هاديك اس اللي قالوا لنا ديتيرميني، هاديك اس اش غنجمعوا فيها؟ هاد الاس هادي اللي قالوا لنا في لا كيسيون ديتيرميني، هاديك الاس اش غنجمعوا فيها لي كوبل من ار كاري بحيث هادي ديما تكون فري. مزيان، يلا تبعوا معايا فيكم. هادي شنو هي؟ هادي الجبريكمون هادي راها ايكواسيون دو بروميي دوغري. علاش؟ لان عندنا هنا اكس 1 اكس لا بيسونس 1 اكس لا بيسونس y لا بيسونس 1، دونك هادي راه ايكواسيون دو بروميي دوغري. شحال فيها من انكونو؟ فيها جوج اكس y. ولكن اناليتيكمون شنو كتمثل هادي؟ اناليتيكمون هادي راها ايكواسيون دون دروات دون لو بلان. وشنو كيمثلوا هاد لي كوبل اكس y؟ شنو كيمثلوا هنايا اناليتيكمون؟ كيمثلوا لي كوردوني تاع دوك لي بوين اللي كاينين في داك لا دروات. دونك هادي قلنا بانها ايكواسيون دون دروات. مزيان. اشنو كتمثل هاد اكس y؟ هاد اكس y كيمثلوا هما لي كوردوني تاع لي بوين اللي كاينين في داك لا دروات. نقدر نسمي هادي دروات دي، هادي هي ليكواسيون تاعو. مزيان. دابا علاش غادي نقلبوا هاديك اس علاش غنقلبوا؟ واش غنجمعوا فيها؟ غنجمعوا فيها كاع لي كوردوني تاع دوك لي بوين اللي كاينين في لا دروات. شحال من بوين هنا كاينه في لا دروات؟ كاينين اون انفينيتي. دونك الاس في هاد الحاله هاديك الاس شحال غيكون فيها من كوبل من ار كاري؟ غادي يكون فيها اون انفينيتي. خصنا نحددوهم كاملين. يلا تبعوا معايا شنو غندير. راه فايت درنا هادشي في الكور تاع لي زيكواسيون ولي زينيكواسيون لي سيستيم. تبعوا معايا شنو غندير. اون دونك اول حاجه بعدا انا باش غنبدا بصوا غادي ناخذ الكوبل اكس y من ار كاري. اون 3x moins 2y égale à 5 سي يساوي. هنا حاول تلقى اكس ولا حاول تجبد اكس ولا حاول تجبد y اللي يعجبك. انا غنختار نلقى اكس. دونك 3x غتعطينا هي 5 بلس 2y. ما درت والو موان 2y رجعت لديك الجهه الاخرى. دونك غنلقى بان x égale à 5 بلس 2y على 3. الوغ دونك شنو هي اس في هذه الحاله؟
ولا هاد الاس اش غنجمعو فيها؟ قلنا غنجمعو فيها لي كوبل ولا لي كوردوني تاع دوك لي بوين اللي كاينين في داك لا دروات. شحال من كوبل غادي نلقاو يون انفينيتي، علاش؟ لان هاد لا دروات ديرها فيه يون انفينيتي تاع لي بوين. هنا شنو لقيت هنايا؟ انا لقيت لابسيس تاع دوك لي بوين. دونك لقيت لابسيس هو 5 بلس 2 زيكغيك على 3. وشنو هو لوردوني؟ غادي نخليه هو إيكغيك تيلكو غناخد إيكغيك ابارتيان. هنا راه إيكغيك ابارتيان لإر. دوكا شنو قلت لهم انا؟ هذيك اس شنو جمعت فيها؟ جمعت فيها كاع لي كوبل، بحيث غناخدو لوردوني كيلكونك، ولكن باش تلقى لابسيس راه اون فونكسيون دو إيكغيك. نعطيكم اكزومبل باش تفهموا. الا عطيت دابا الا عطيت الإيكغيك زيرو، بمعنى اخر الا خديت لوردوني هو زيرو، شحال غنلقى لابسيس؟ غادي تمشي تعوض، غتعطيك 5 بلس 0 على 3 اللي هي 5 على 3. وإلا عطيت في المثال لوردوني موان زا، دوك غتعطينا 5 موان 2 اللي هي 3 على 3 اللي هي 1. علاش؟ لان لقيت هنا اكس. يقدر شي واحد يجبد هنا ايكغيك وغيعوضها ويحط هنا اكس، غادي يلقى هنا اكس وغيلقى ايكغيك اون فونكسيون دو اكس. دونك هذه هي اس. نتمنى هادشي يكون مفهوم. ندوز معكم للكا الثانيه. عطاونا الفونكسيون بروبوزيسيونيل اللي هي اكس من ار. الدومين دو ديفينيسيون تاع هاد لا فونكسيون بروبوزيسيون هو ار، بحيث 5 اكس كاري موان 2 الراسين تاع 15 اكس بلس 3 ايكال 0. مزيان. دونك اول حاجه باش غنبدا سوا اكس ابارتيان لار. دابا حنا شنو بغينا؟ هذيك اس اش غنجمعو فيها؟ غنجمعو فيها لي غيال اللي كيفيريفيو هاد ليكواسيون. بمعنى اخر شنو كتمثل ديك اس؟ في هاد الحاله شنو كتمثل ديك اس؟ ديك اس علاش كنقلبو؟ هذيك اس علاش كنقلبو؟ راه هي لونسومبل سيليسيون تاع هاد ليكواسيون. وإلا رديتو معايا البال، هادي راه ايكواسيون دو دوغري 2. واش ليكواسيون دو دوغري 2 كنعرفو نديرو ليهم الريزوليسيون؟ وي، الا وحلتي غدير دلتا، غتحسب الديسكريمينو. مزيان. انا في هذه الحاله ما غاديش نحسب الديسكريمينو، وغادي نحاول نلقى لا فورم كانونيك تاع هاد البولينوم هادي دو دوغري 2. علاش؟ لان هادي راها ايدونتيتي روماركابل بلا ما ندير دلتا. مزيان. اون 5 اكس كاري موان 2 الراسين دو 15 اكس بلس 3 إيكال 0 سي إي سولمون سي. اشنو هي هاد 5 هادي؟ راه هي الراسين دو 5 فوا إكس لو تو أو كار موان 2. هادي 15 غادي نفرقها، غندير هي الراسين تاع 5 فوا 3 إكس ها هي بلس 3 ها هي إيكال 0 سي إي سولمون سي. غتعطينا هي الراسين دو 5 إكس لو تو أو كاري. انا غنفرق هاد الراسين كاري، عطاتنا هي الراسين دو 5. غنسبق ديك اكس وديك الراسين دو 3 ها هي، وهاد 3 هادي راه ما هي الراسين دو 3 لو تو او كار. دونك شنو هي هادي؟ الا لاحظتو معايا هادي راها ايدونتيتي روماركابل، هي الراسين دو 5. هادي اكس راه ما دخلش عليها الراسين صافي. موا الا رديتو بلاش قلت موا، لان عندي هنا موان 2. انا شنو عندي؟ ا او كاري موان 2 ا ها هي بي بلس بي او كار. دونك غتعطينا هنا، عندي هنا موان، غندير هنا موان بي اللي هي الراسين تاع 3 لو تو او كاري ايكال 0. دونك عندي هنا ديما ملي تكون عندك شي حاجه او كاري كتساوي 0، اش كيعني هادشي؟ بان داكشي اللي درتي ليه او كاري راه هو اللي كيساوي 0. دونك هنايا غادي تلقى بان اكس كيساوي الراسين تاع 3 على الراسين دو 5. دونك قلنا هاد الاس هادي اش غنجمعو فيها؟ غنجمعو فيها راها اونصومبل، غنجمعو فيها كاع لي زيكس، بحيث هادي ديما غادي تكون بروبوزيسيون فري. فوقاش هادي غادي تكون فري؟
غادي تكون فري فقط الا كان اكس كيساوي الراسين تاع 3 على الراسين كاري تاع 5. دونك هاد الفونكسيون بروبوزيسيونيل فوقاش غتكون فري سولمون الا كان اكس كيساوي هذا، وإلا كان اكس ديفيرون غادي تكون فوس. حنا قالوا لنا قلبوا فوقاش غتكون فري سولمون ولا سي سولمون سي اكس كيساوي هادشي. مزيان نمشي معكم لديك السي، نتمنى بعد هادشي اللي كندير يكون واضح ومفهوم. دونك لا فونكسيون بروبوزيسيونيل سي دو اكس في هاد الحاله هي اكس من ار تيلكو اشنو تيلكو اكس على بيسونس 3 بلس 6 اكس موان 7 تيكالا 0. دونك اول حاجه عندي هنا اكس ابارتين ار، غادي نبدا بسوا اكس ابارتين ار. الدومين دو ديفينيسيون تاع هاد الفونكسيون بروبوزيسيونيل هي ار. دابا ديك الاس ديك الحاجه شنو كتمثل؟ كنقلبوا على لي زيكس من ار بحيث هادي ديما غادي تكون فري. بمعنى اخر شنو كتمثل ديك اس في هاد الحاله؟ هي لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي راه ايكواسيون دو دوغري 3. واش عندنا شي ميثود؟ لا، خصك تخدم عقلك شي شويه. دونك اون ملي كتكون دو دوغري 3 راه ما عندكش الحق تستعمل ديسكريمينون، كتستعمل الديسكريمينون غير في ليكواسيون دو دوغري 2 وماشي ديما. بحال دابا هادي لا درتها مال راه درت غير لاحظت هاد الفاكتوريزاسيون هادي. دونك اون x à la puissance 3 plus 6x moins 7 égale à 0 si et seulement si. لاحظوا معايا شنو غندير هنا x à la puissance 3 وهذيك موان 7 غادي نحيد منها واحد موان 0 ها هو plus 6x moins 6 égale à 0. ما درت والو غير ديك موان 7 فرقتها موان 0 موان 6 موان 0 موان 6 راه هي موان 7 وداكشي الاخر راه باقي كيما هو. علاش درت هادي؟ لان هاد 1 راه نقدر نلاحظها بحال 1 لا بيسونس 3. دونك هادي راه ايدونتيتي روماركابل ا لا بيسونس 3 موان بي لا بيسونس 3. لا فاكتوريزاسيون تاع هادي راه هي ا موان بي لو تو فاكتور تاع ا كاري بلس ا بي بلس بي او كار. دابا عندي ا هي اكس وعندي بي هي 1. دوك تعطينا هي اكس موان 0 لو تو فاكتور تاع اكس او كاري بلس اكس فوا 1 اللي هي اكس بلس 1 او كاري اللي هي 1 بلس عندي هنا 6 غادي نفاكتوريزي ب 6 دوك غتبقى لنا اكس موان 0 ايكالا 0 سي سولمون سي. عندي اكس موان 0 هنا وعندي هنا لا سوم دونك نقدر نفاكتوريزي بديك اكس موان 0. غيبقى ليا لا سوم تاع داكشي الاخر خبيها غتبقى لك هي اكس كاري بلس اكس بلس 1 وهنا خبيها غتبقى لنا بلس 6. البرودوي ايكال 0 دون ار. اش كيعني هادشي؟ بان لان ولا او موان وحده في دوك لي كونتيتي راه ايكالا 0. دوك عطاتنا اكس موان 0 ايكالا 0 و يقدروا يكونوا بجوجهم دونك هنا لقيت واحد الفالور بحيث هادي غتكون فري. دونك هنا لقيت واحد ليليمون تاع داك اس اللي هو 1 اكس غنلقاو هنا اكس ايكالا 1 و هادي راها ايكواسيون دو دوغري 2 تقدر تستعمل دلتا. غتحسب دلتا غادي تلقاه ستريكتومون نيجاتيف. معنى اخر اش كيعني هادشي؟ بان ما كاينش شي غيال بحيث هادي كتساوي 0. بمعنى اخر هادي راه ما عندهاش دي سوليسيون. ما غاديش نستعمل هنا دلتا. لاحظوا معايا نطول شي شويه مي مزيان. دوك عطينا اكس كاري هاد اكس غندير هي 1 هي 2 فوا اكس اشنو زد ضربت فوا ديك 2 ولكن خصني نقسم عليها. دونك 2 ضربت فيها وقسمت على ديك 2 و اكس ها هي. شنو خص هادي باش تولي ايدونتيتي روماركابل؟ خصها هاد 1 على 2 او كاري اللي هي 1 على 4 ولكن ديك على 1 على 4 زدتها ياك خصني نقصها وهذه ها هي. دوك غنلقى اكس ايكالا 1 و هادي كامله شنو هي هادي راها ايدونتيتي روماركابل هي اكس بلس 1 دومي لو تو او كار. مزيان هنايا نقدر نرجع هادشي اللي بقى هنايا غادي نرجع للدينوميناتور كوما اللي هو 4
دوك عطينا هنا موان 1 sur 4 plus 7 fois 4 على 4 égale à 0. و غتعطينا x plus 1 le tout au carré. هنا عندي الدينوميناتور كما قلنا هو 4. هنا 7 fois 4 هي 28 مع هاد موان 1 هي بلوس 28 قلنا موان 1 هي 27 إيكال à 0. سي إي سولمون سي إكس إيكال 1. يلا تبعو معايا فيكم هنايا واحد الرومارك كيدير هادشي أو كاري راه ديما بوزيتيف. ردو معايا شنو قلت بوزيتيف وزدناه شي حاجه اللي هي ستريكتومون بوزيتيف. دونك كيفاش غيكون هاد الكونتيتي هادي؟ هاد الكونتيتي غادي تكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك راه ما عمرها ما تساوي زيرو. دونك اضرب عليها راه ما عمرها ما تساوي زيرو. دونك غيبقى لنا غير اكس ايكال 1. دونك اشنا هي ديك اس علاش كنقلبو؟ هو لو سانغلوتون 1 اونسومبل فيها اليمون واحد اللي هو 1. بالنسبة لديك فونكسيون بروبوزيسيونيل دي فيها اكس من الدومين دو ديفينيسيون في هاد الحالة هو ان، بحيث موا اكس كاري بلوس 6 اكس ولا بلوس 6 بلوس اكس بلوس اكس بلوس 6 بوزيتيف. دونك أول حاجة غنبدا بهادي بسوا وناخدو واحد اكس ان اليمون ريال كيلكونك. مزيان. دوكا شنو كتمثل ديك اس في هاد الحالة؟ ديك اس علاش كنقلبو على لي زيكس من ار اللي كيفيريفيو هاد لينيغاليتي. بمعنى اخر كنقلبو على لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون دو دوغري 2. واش كنعرفو نديرو لي زيرو؟ درنا هادشي في الكور تاع العام اللي فات. دوكا اش غادي دير؟ غادي نمشيو بعدا نلقاو لي غاسين تاع هاد البولينو ومن بعد غادي نديرو طابلو سي. مزيان. قلنا وباش نلقى لي راسين تقدر تستعمل دلتا ولا لاحظوا معايا واحد القضيه بلا ما نستعمل ديسكريمينو سي سيلمون سي. فوقاش ما غنستعملش الديسكريمينو في لوكا تاع ليكواسيون دو دوغري 2. هو الا بان لك شي راسين واش بان لكم شي اكس شي فالور نعطيها لاكس وملي نحسب نلقى زيرو. ديما ملي تكون عندك شي ايكواسيون دو دوغري 2 عوض بهاد لي زيليمون هادو، عوض ب 1 موان 1 2 موان 2 و 3 موان 3. الا ما لقيتيش في هاد السته هادو عاد ديك الساعه سير دير ديسكريمينو. لاحظوا معايا الا عوضت اكس ب 3 غتعطينا هنا موان 9 وغتعطينا هنا 3 بلس 6 اللي هي 9. موان 9 بلس 9 راه هي 0. دونك 3 راه راسين. دونك كيفاش غادي نفاكتوريزاها فيكم؟ غندير اكس موان داك الراسي اللي لقيت. شنو هو الراسي اللي لقيت؟ هو 3. ديما كندير البارونتيز، كندير الفاريابل اللي كاين هنا اللي هو اكس وكندير موان داك الراسي اللي بان ليا. شنو هو الراسي اللي بان ليا؟ هو 3. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى موان اكس كاري هي موان اكس، وشي حاجه ما كنشوفش المونوم دو دوغري 1 شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع موان 3 ونلقى بلس 6 هي موان 2. وما تنساوش هادشي راه يقال 0 سي سيلمونس. دونك عندي البرودوي تاع جوج تاع لي كونتيتي يقال 0. دونك الاولى يقال 0 و الثانيه يقال 0. دونك غنلقى هنا اكس يقال 3 و غنلقى هنايا بان اكس يقال موان 2. بشويه عليك غتلقى بان اكس يقال موان 2. دونك هنا لقيت لي سوليسيون، ولكن راه ما بغيتش لي سوليسيون تاع ايكال 0. لا ما بغيتش انا فوقاش كتساوي 0، بغيت هادشي فوقاش يكون بوزيتيف. دونك هنايا غنمشي ندير طابلو سين. وباش ندير هنا طابلو سين غنرجع معكم من الكور باش تتبعوا معايا باش اللي تنسى ليه داكشي نفكروه. كونترول ال. مزيان. دابا انا فاش ملقى هنايا كون نحسب الدلتا كون نحسب الديسكريمينو غادي نلقى ستريكتومون بوزيتيف. علاش انا عندي جوج تاع لي سوليسيون. دونك انا عندي في هذه الحاله جوج تاع لي سوليسيون. عندي دابا الفا هي موان 2 وعندي بيتا هي 3. الوغ غندير طابلو سين. دونك عندي هنا اكس
وعندي هنا موان إكس كاري بلس إكس بلس 6. هنا موان لانفيني بلس لانفيني، وعندي قلنا ألفا هي موان 2 وعندي بيتا هي 3. هادو هما لي راس. شنو كندير هنايا ولا شنو كندير هنا؟ ايور تاع سميتو كندير لو سين دو ا. دابا شنو هو عندي ا في هاد الحاله؟ عندي ا هي موان زان، عندي بي هي 1 وعندي سي هي 6. ما كيهمنيش بي و سي، كيهمني غير ا. في داك الطابلو كاين غير لو سين دو ا. كي داير هنا لا في هاد الحاله راه ستريكتومون نيجاتيف، دوك غندير هنا موان وهنا بلس. مزيان. دونك قلنا شنو هي اس؟ اس هي لونسومبل سوليسيون. هذيك الاس علاش كنقلبو تمايا؟ هاد الاس علاش كنقلبو هنا في هاد الحاله؟ قلنا راه هي كنقلبو على فوقاش هادي غادي تكون فري. بمعنى اخر هي لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون. شوفوا معايا دابا كنقلبو فوقاش هادي غتكون بوزيتيف، ماشي ستريكتومون لا او ايكال زيرو. فوقاش كتكون بوزيتيف هي لانترفال فيرمي موان 2 3. ولكن كون قالوا لي هنا ستريكت غندير هنا لانترفال اوفير. مزيان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. غنمشي معاكم دابا لديك او. فونكسيون بروبوزيسيونيل او دو اكس. قالوا لنا تمايا كنقلبوا على ولا هما لي زيكس من ار تيل دو سينوس ولا دو سينوس دو اكس موان زان لو تو فاكتور تاع سينوس دو اكس كلاصر. كنقلبوا على لي زيكس من ار بحيث هادي ديما تكون فري. معنى اخر شنو هي ديك اس في هاد الحاله؟ هي لونسومبل سوليسيون تاع هاد ليكواسيون هادي. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا هادشي اللي عندي هنا اون. دونك غنمشي نقلب على لونسومبل سوليسيون تاع لينيكواسيون، وحاولوا تتبعوا معايا فيكم. راه غنطبق شويه تاع لي بروبريتي ولا داكشي اللي شفنا في لو كالكول تريغونوميتريك. وعرفتكم ما كتحملوش هاد لو كالكول، ولكن المهم حاولوا تفهموا معايا. اون دو سينوس دو اكس موان زان لو تو فاكتور تاع سينوس دو اكس ايكال زيرو. اول حاجه عندك البرودوي تاع جوج تاع الحوايج كيساوي زيرو. دونك الاولانيه كتساوي زيرو، دونك غندير هنا سي اي سولمون سي. هادي غتكون كتساوي زيرو فوقاش؟ يعني هادشي. دونك دو سينوس دو اكس موان زان ايكال زيرو و سينوس دو اكس ايكال زيرو. مزيان. هنايا غادي نلقى بان سينوس دو اكس ايكال ان دومي. سمحوا لي عافاكم راه غلطت معايا. الا رديتو معايا البال هنايا ما عنديش السينوس، عندي الكوس. دونك غندير هنا كوس وغندير هنا كوس وغندير هنا كوس و كوس دو اكس ايكال زيرو. مزيان. دونك هنايا غتعطينا سي سولمون سي سي سولمون سي. مزيان. تبعوا ما شنو غندير؟ غادي نرجع لا بروبريتي تاع هادي كونترول ال تريغونوميتريك كونترول ال. فوالا تبعوا معايا فيكم. اي دونك شنو عندي هنا؟ سينوس ايكال بي. دونك عندي بي في هاد الحاله هي ان دومي. مزيان. دونك شنو خصني هنايا؟ كاين جوج الحالات، يا غتكون لا فالور ابسولو تاع بي سوبيريور ستريكتومون من ان، ولا الا عندك الحاله تاع لا فالور ابسولو انفيريور. شنو كتعني هاد لا فالور ابسولو انفيريور؟ بمعنى اخر الا كان بي كومبري اونتر 1 و موان زا و ايكال. عندنا في هاد الحاله بي راه هي ان دومي. دونك انا في ليطوال الثانيه. دونك شنو خصني نلقى هنايا؟ خصني نلقى شي الفا اللي السينوس تاعها كيساوي بي. يلا شي حاجه ندير ليها السينوس ونلقى ديك ان دومي. خصني دابا ديك الفا اللي خصني هنايا، خصني شي حاجه شي الفا اللي ندير ليها السينوس ونلقى ان دومي، حيت بي عندي هي ان دومي. يلا هذا هو لاكس تاع السينوس. شي حاجه ندير ليها السينوس ونلقى ان دومي. شنو هي لونغل؟ هي بي سور 6. دونك غندير هنا السينوس تاع بي سور 6 و كوس دو اكس ايكال زيرو. مزيان. سي اي سولمون سي. يلا تبعوا معايا دابا فين وصلت انا وصلت لهاد الرومارك هادي.
عندي السينوس تاع، ولا بلا ما تلفكم في الرومارك غنضو اش كيعني هادشي، شنو هما لي سوليسيون. دونك اكس، هاد اكس هادشي اللي كاين هنا اللي الا لاحظتوا معايا في الرومارك راه هي بسي. دونك اكس ايكال بي سور 6 ايكال الفا، دونك اكس ايكال الفا بلس 2 كابي، و باقي ما ساليتش. دابا انا راه غير في هادي، غير باقي ما درتش لهادي، انا غير في هادي. شنو كتعني هادي؟ بان هادشي اللي كاين هنا اونتر بارونتيز كيساوي هادشي زائد جوج كابي، اولا كاينه واحد الاخرى اللي هي هادي، هي هادي ولا هي هادي بحال بحال، ولا اكس يتيكال شنو؟ بي موا الفا. بي موا الفا، شنو هي الفا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 6 بلس 2 كابي. عاد دابا غندوز لهاد الاو، و دابا شنو هما لي زابسيس كورفيني؟ اشنو هما الحوايج ولا شنو هما لي غيال اللي الكوس تاعهم كيساوي صفر؟ الكوس كيساوي صفر هو هذاك. دوكا شنو هما لي غيال اللي الكوس تاعهم كيساوي صفر؟ هما هادو اللي كاينين هنا، اولا هادوك اللي كاينين لتحت. بمعنى اخر هي بي سور 2 بلس 2 كابي، ولا موان بي سور 2 بلس 2 كابي. دونك فوقاش هادي كتساوي، ولا تقدر عاوتاني دير واحد القضيه، نقدر هاد القوس هادي واخا نمشي غير بشويه، نمشي عاوتاني لهادي، غندير هي كوس دو اكس، يلا شي حاجه ندير ليها الكوس ونلقى زيرو، هي بي سور 2. مزيان. دوك غنلقى نعاود نكتب هادي اكس ايكال بي سور 6 بلس 2 كابي، و اكس ايكال نقدر نحسب هادي غتعطينا هي 5 بي سور 6 بلس 2 كابي. هاد الاو ها هي، يلا تبعوا معايا. دابا غنمشي عاوتاني نطبق لا بروبريتي تاع كوس كتساوي كوس، هي هادي. دابا عندي ديك الفا في هاد الحاله هي بي سور 2، دونك غنلقى بان اكس ايكال ها هما لي سوليسيون هادو، ولا يقدر من غير لا بروبريتي. دونك غنلقى اكس ايكال الفا، شنو هي الفا عندي في هاد الحاله؟ هي بي سور 2 بلس 2 كابي، وغنلقى بان اكس كيساوي شنو؟ موا الفا، ولا موان في عندي في هاد الرومارك موا الفا اللي هي موان بي سور 2 بلس 2 كابي. دونك هنا لقيت لي زيكس بحيث هادي ديما غتكون فري، هما دوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل، ولا على هاد الشكل، ولا على هاد الشكل، ولا على هاد الشكل. دونك كيفاش غنكتب ديك اس؟ هما كاع لي غيال اللي كيتكتبوا على شكل، نبدا بهادو اللي كيتكتبوا على شكل بي سور 6 بلس 2 كابي، بحيث كا ابارتيال ل زد. هادشي كامل شنو خصني ندير؟ تيلكو كا ابارتيال ل زد، ما خصنيش ننساه. هاد الكا هادي ابارتيال زد هاي ولا هاي، ها انيون هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل، انيون عاوتاني هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل، انيون عاوتاني هادو اللي كيتكتبوا على هاد الشكل. وعندكم شي واحد تيلكوه كابارتينا زيت، وعندكم يسحب لكم واش عندي هنا 4 تاع لي سوليسيون. راه غير هاد الكتابه هادي بوحدها شحال فيها من سوليسيون؟ هاديك غير هاديك راه فيها يون انفينيت. يون انفينيت علاش؟ لان كل ما غيرت الفالور تاع كا غادي نلقى واحد سوليسيون واحد اخر. دونك شحال عندي من سوليسيون؟ راه ماشي 4، راه غير هاد الكتابه هادي راه ما قلتش هادي، راه قلت هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل. كل ما غيرتي داك كا وحسبتي هاد الشيء غادي تلقى واحد سوليسيون واحد اخر. دونك هادوك اللي كيتكتبوا على هاد الشكل، و هادوك اللي هاديك او راه هي انيون. كون كانت عندي اي غندير الانترسيكسيون. مزيان. نمشي معكم دابا لديك اف. هذيك اف شنو عندي؟ عندي ان ايكواسيون تريغونوميتريك، وديك او فيها ايكواسيون تريغونوميتريك. بغينا كاع لي زيكس
من لانترفال فيرمي موان بي بي اللي كيفيريفيو هاد لينيغاليتي هادي سينوس دو اكس كوس دو اكس سيبيريور من زيرو. بغينا لي زيكس من هاد لانترفال اللي كيفيريفيو هادي ولا بحيث هاديك ديما غتكون فري. بمعنى اخر شنو خصنا هنايا بطريقه اخرى؟ علاش خصنا نقلبو على لونسومبل سوليسيون تاع هاد لينيكواسيون دون هاد لانترفال هذا. دونك اول حاجه باش غنبدا بسوا اكس من هاد لانترفال، ما غاديش نخدم في ار، لا غنخدم غير في الدومين دو ديفينيسيون اللي هو هاد لانترفال فيرمي موان بي بي. نسيبوزي بان هادي سيركل تريغونومتريك لي ولا اسوسي لواحد الروبير اورتونومي. مزيان غنمشي نمثل هاد لانترفال. دونك لانترفال عندي من موان بي حتى لبي، هادي هي موان بي كاينه هنا. من موان بي غنبقى ندور حتى لبي. شحال هادي وصلت لهنا؟ وصلت لموان بي سور دو. شحال هادي وصلت لهنا؟ وصلت لزيرو. شحال هادي وصلت لهنا؟ وصلت لبي سور دو. وغنجيب الدوره. دونك هادي هي بي. مزيان دابا شنو كنقلب؟ غنقلب على لي زيكس من هاد لانترفال بحيث هاد البرودوي غيكون بوزيتيف. شنو غندير هنا؟ عندي جوج تاع لي كونتيتي. دونك غنمشي ندير طابلو سين. علاش؟ لان عندي هنا زيرو، عندي كبر من زيرو. بمعنى اخر نقلب فوقاش بوزيتيف، بمعنى اخر غيساعدني انا طابلو سين، حيت طابلو سين كنعرف فوقاش شي حاجه كتكون بوزيتيف وفوقاش كتكون نيجاتيف. انا بغيتها غير ملي تكون بوزيتيف. غندير الطابلو على لانترفال كامل ومن بعد غناخذ غير فوقاش هادي كتكون بوزيتيف. دونك اول حاجه غتكون عندي اكس وغتكون عندي هنا داكشي اللي كيتحكم في هادشي. كاينه السينوس وكاينه الكوس. دونك هنا السينوس دو اكس وغندير هنا الكوس دو اكس وغنزيد واحد لاكاز هنايا تاع البرودوي سينوس دو اكس فوا كوس دو اكس. مزيان ما غنديرش موان لانفيني بلس انفيني، لا غنخدم غير على الانترفال اللي عطاونا من موان بي حتى لبي. مزيان وعطاونا لانترفال فيرمي. دونك غادشي نكون عطاونا لانترفال اوفير غندير واحد الشرطه هنا وواحد الشرطه هنا، لان ما غنكونش كندوي على موان بي و بي. مزيان يلا تبعوا معايا فكم في هادشي اللي رسمت هنا. السينوس غنمشي نقلب على فوقاش ولا نمشي نبدا. تبعوا معايا هذا هو لاكس تاع السينوس. عندي هنا السينوس دونك هذا هو لاكس تاع السينوس. مزيان غنمشي نبدا من موان بي تال زيرو. من موان بي تال زيرو. من موان بي تال زيرو. كي داير السينوس؟ ناخد شي مثال باش تفهموا. الا خديت الاكس هنا كيفاش كيكون السينوس تاعو؟ السينوس تاعو راه كيكون هذا بالنسبه للاكس تاع السينوس ها زيرو ها ان ها موان زان. كيكون ديما السينوس غيكون في شي بلاصه هنايا، ديما غادي يكون نيجاتيف. مزيان وشنو هو السينوس تاع زيرو؟ دونك اول حاجه بعدا نبداو بموان بي. السينوس تاع موان بي راه هو زيرو والسينوس تاع زيرو راه هو زيرو والسينوس تاع بي هو زيرو. ملي كيكون اكس بين هنايا من موان بي تال بي كيكون ديما نيجاتيف، ومن زيرو تال بي كيفاش كيكون في المثال الا كان هنايا ولا الا كان في المثال هنايا غادي تلاحظوا بان السينوس راه كاين بين الزيرو والان. دونك راه بوزيتيف. ساليت مع طابلو سين تاع السينوس على داك الانترفال موان بي بي. دابا غندوز للكوس. الكوس اش غتلاحظوا؟ اشنو هو بعدا الكوس تاع موان بي؟ هو موان زان. دونك ما غنحطش هنا موان زان، كنحط غير واش نول ولا ستريكتومون بوزيتيف ولا ستريكتومون نيجاتيف. دونك هنا غندير موان بي سور دو وهنا غتكون بي سور دو. انتم علاش تعرفوا علاش اختاريت هادو؟ واخا في هاد لانترفال فوقاش الكوس كيساوي زيرو في لانترفال من موان بي تال بي فوقاش الكوس كيساوي زيرو؟ كيساوي زيرو في موان بي سور دو وفي بي سور دو. هنا الكوس تاع موان بي سور دو راه غندير لهنا البروجيكسيون غنلقى زيرو، حيت بالنسبه للاكس تاع الكوس هذه هي زيرو وهنا كاينه ان وهنا كاينه موان زان. كندوي على اللاكس ماشي على السيركل. دونك من موان بي تال موان بي سور دو كيفاش كيكون الكوس؟ دير البروجيكسيون على لاكس على الكوس غادي تلقى شي حاجه كومبري اونتر زيرو اي موان زان نيجاتيف. من موان بي سور دو تال زيرو
ملي غدير لا بروجيكسيون غتلقى شي حاجه كومبري اونتر 0 و 1 دونك راه بوزيتيف. واخا بعدا قلنا فين فوقاش القوس كيساوي 0 كيساوي 0 في هادو من موان بي سور 2 من موان بي سور 2 حتى بي سور 2 كاع لي زيليمون اللي كاينين هنا القوس تاعهم راه ديما كيكون ستريكتومون بوزيتيف، ولكن لي زيليمون اللي كاينين من بي سور 2 حتى بي هاد لي زيليمون اللي كاينين هنا ديما القوس تاعهم راه كيكون ستريكتومون نيجاتيف. دابا غندوز للبرودوي. البرودوي وقت ما يكون شي واحد فيهم كيساوي 0 البرودوي راه غيكون كيساوي 0 دونك غتكون عندي هنا 0 هنا 0 هنا 0 هنا 0 وهنا 0. الموا مع الموا غتعطينا بلس، الموا مع بلس غتعطينا ولا الموا، البلس مع البلس غتعطينا بلس، والبلس مع الموا غتعطينا موا. حنا شنو بغينا فوقاش داكشي كيكون بوزيتيف. دوكا شنو هي اسف هاد الحاله؟ هما لينيون تاع دوك لي زانترفال فين كيكون عندي بلس. علاش بلس؟ لان كبر من 0. كون كانت عندي هنا انفيرور نقلب على لي موا. دونك فين هما لي زانترفال فين عندي بلس ولكن ردوا معايا البال او ايغال 0 دونك لي زيكستريميتي غيكونوا داخلين. دونك كاينه من موان بي حتى لموان بي سور 2 داخله. علاش؟ لان عندي او ايغال 0 انيون من 0 حتى لبي سور 2 مزيان. والصافي ساليت لا راه عندي هنا او ايغال 0 دونك ما تنساوش بي انيون سانغلوطون بي. الا كان اكس ايغال بي راه البرودوي غيكون كيساوي 0 وحنا بغينا هنا او ايغال 0 دونك ما تنساوش هاد السانغلوطون، ما تنساوش داك ليليمون بي. نتمنى هادشي يكون واضح ومفهوم والله يعاونكم وطلع فراسكم.